سبحان الله العظيم. مباشرة من مركز تجاري اونو عين دفلة، الجمعة 18 جانفي 2019، تخفيضات بالجملة. شاهدوا الشعب، صدقوني والله قبل الجمعة هما لهنا، قبل صلاة الجمعة، من قبل صلاة الجمعة هما ينتظروا في هذا المنظر هذا الفظيع هذا. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. من قبل صلاة الجمعة هما ينتظروا في هذا الطابور هذا المنظر المخزي هذا. نساء، رجال، أطفال، شيوخ، كبار، مثقفين، أميين، ما جميعهم هنا. سبحان الله. في الآخر يشري parapluie تاع 100,000 يشري ب10,000، ولا couverture تاع 100,000 يشريها ب5,000 ولا 10,000. هذا واش يسوى. الله يهدي ما خلق. السلام عليكم.